قبل أن نبدأ هذا الفيديو لا تنسى الإعجاب والنشر وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. وإذا كنت من المتابعين الجدد يسرني اشتراكك في القناة بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة تقديرا للمجهود. أعزائي المشاهدين والمتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا لهذا اليوم عن لهواة الغار، هوان تربية الفراخ. طبعا كلنا نعرف ان السريراك اللي يبيعونه في محلات الطيور سعره غالي، فاحنا ممكن نسويه في البيت بمكونات بسيطة موجودة عندنا في البيت. المكونات طبعا ممكن تسوي اكثر من خلطة، لكن في المكونات الرئيسية العدس سواء اخضر او احمر والرز، هذا المكونات الرئيسية. يعني ممكن أنا أسوي لي رز وعدس وحمص مع بسكوت. طبعا هذه أربعة ممكن أسويهم خلطة. ممكن رز مع عدس مع شوفان وبسكوت، وهذه خلطة. ممكن أضيف عليها سريراك الأطفال معلقة بسيطة حتى يحلي، ويكون ما يكون بالعسل، أو يكون يا إنه يكون بالرز أو بالقمح. فإحنا إن شاء الله راح نطحن المكونات هذه بالخلاط وننعمها، وإن شاء الله نجيكم في الفيديو بعد ما نطحنها ونشوفها مع بعض نكونها. يعطيكم العافية. طبعا بعد ما طحنا المكونات اللي هي الرز والعدس والشوفان والبسكوت والحمص، مو بضروري ان احنا نسوي المكونات هذه كلها في خلطة واحدة. يعني اهم شيء عندنا العدس والحمص، العدس والرز، هذه اهم المكونين. نضيف معاهم الحمص او الشوفان والبسكوت، او نضيف مثلا سريراك الاطفال معلقة واحدة حتى نعطي حالة للموضوع. بعد ما طحناهم اكيد راح تصير في حبيبات، لكن احنا راح ننعم او ننزل انعم شيء حتى ما توقف في السرنجة او الابرة اثناء الغار. فاحنا راح نحط هذا في وننخل حتى ننزل انعم شيء. وهذه الطريقة راح نسويها على المكونات هذه كلها ونرجع لكم ان شاء الله. بعد ما نخلنا المكونات وحطيناهم في الحافظة زي ما تشوفون، نقلب المكونات بشكل جيد حتى تمتزج مع بعض بالطريقة هذه. نقلبها وبعد كذا نحطها في برطمان أو أي حاجة نحتفظ فيها، ونشيل الكمية اللي نحتاجها على حسب عدد الطيور اللي عندنا. مثلا لو طير واحد أو أكثر نشيل الكمية اللي نحتاجها وننقعها في ماء فاتر، في ماء دافي، يعني له فاتر وله ساخن. يفضل أن يكون ماء دافي، لو حطيته على يدك ما يأثر على يدك. الطير يحب الأكل يكون في ماء فاتر دافي عفوا. طبعا نقدمها للطيور، وإن شاء الله راح نوريكم فيديو واحنا نغر الطيور، لكن وقت آخر وقت، لأن توني أنا أغرهم قبل ما أصور الفيديو هذا. لكن إن شاء الله بس ذا أصور لكم ولا أغر الطيور. يعطيكم العافية. بعد ما نعمناه الحاجات اللي سويناها وطحناها وصارت ناعمة مثل الطحين، ناخذ قدر حاجاتنا نضعها في، بعد ما نضعها في برطمان أو شيء، ناخذ قدر حاجاتنا نحطها في حافظة صغيرة، والباقي نرجعه في الثلاجة. وهذا بيكفينا إن شاء الله حق يومين ثلاثة، وبعدين كل ما هذا أخذنا من عنده. فإن شاء الله الحين إحنا بنسوي لكم ونغر الطيور. طبعا زي ما قلنا في الفيديو السابق، يكون الماء دافي، يعني لا هو فاتر ولا هو ساخن، ونحرك بحيث يبقى يصير الخليط سائل حتى نقدر نسحبه بالإبرة أو بالسرنجة. إذا حسنا أنه سائل عن اللازم نزود عليه شوي.
نضيف له لين يصير الخليط اللي احنا نبيه، يعني إن كان متماسك مثل المعجون أو سائل نوعا ما أو سائل جدا، على حسب الطيور اللي احنا راح نعطيها. يعني هذا الحين متماسك نوعا ما، لو حبينا يكون أكثر سيولة نزود. احنا راح نحط الحين في القارورة، في شو اسمه هذا، في الاسفنجة، ونطعم الطيور يعني. هكذا نكون خلصنا الفيديو. يعطيكم ألف عافية، ونقر باقي الطيور طبعا، بس احنا ما نبي نطول عليكم الفيديو. شكرا لكم على المشاهدة. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أتمنى أن يكون أعجبكم واستفدتم ولو بمعلومة واحدة، أو أدخلنا السرور لقلوبكم. فلا تبخلوا علينا بالضغط على زر اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد إن شاء الله، مع نشر الفيديو لكل أصدقائكم. وشكرا لكم على المشاهدة.